عقده مانع حوله علي واعطاه حركات دبليو اي يا ناصر الفراعنه وين الضعينه ضاعنه خلى العلوم مطاعنه من دور الغيب لقاه اخو نيله عجوة تشتاق زمانها الرواسي الرجال نعرف خوافي وش نيته واذا انا وينه اللي نوى على يا هاجسي هفت حبوبك مع هبوب النود هذا جزال الليلة سمعها الناقد ما ينتقد دعيتها للي دعاني ثم جت يمي ورود ينصد لها السامي ايه الشجاعة تغلب الكثرة وانا اعطيك الدليل الديب يقرع بالغنم ولا يحسب حسابها جال المليون جرعالها وجال المليون العالم طببها معها العظم الناس بين الليل والخماس لون مات الواوي قتلوه حط الضبع يا باصر يا لابت رد البراء ما له منها لقامة الحجاز بقطفولها مهر بمن يبرع عصمته ابو رجب قل لي يا حمار ما يصير اقول لك يا حمار عيب تكفى قل لي يا حمار عشان تحلمي انا يبا خلصني قول لي يا حمار انزين فرضا تخيل اني قلت لك يا حمار تخليني فيصل اي يا فيصل انت وشوفك مع الجو خلاص جو ايش تبغى؟ خليني تبكي لك امك خلي نفسي وخلوا هذا انا ما تاخذه يعور صبحية وري شغله تعال هنا أخي هل أدلك على 3 إذا فعلتها نلت رضا الناس؟ لا شرها مو بعلي على اللي ينصح. يدفع الحساب يعني دفعه الريال ناس يبوك ايش فيك انا ادفع عنه بس لا تسوي لنا سالفه مشكلته هذه لمتى الفيلم علينا والله ناس يبوك هالمره صدق خلاص يبا انا اللي بدفع مو انت ما راح تدفع ولا فلس دام ولا فلس يلا ادفع انا اليوم تعبان ومريض فلا تخليني افطر عليك شوف حبيبي انا صايم ومواصل وقاعد من الصبح لان عندي صيفي فما عندي شيء اخسره سامع راسي غير مصره ان شاء الله 100 هذا ما في سكروب طريقه وجاي عندي يا الكلب سكروب بصل جاي عندي يا الكلب ما في وجاي عندي يا كلب تعلق على كلب الرجال يا كلب لو ضاعت الخوة بتبقى ولد عم ولو صار مالك قدر للدم تقدير حقك علي أصون وجهك عن الذنب ونذكروك بشر ذكرتك بخير